في حاجات كتير الناس هتعملها علشان تخليك تفقد تركيزك على نفسك وتركز عليهم هم، علشان مصلحتهم هم، علشان نجاحهم هم، وانت مش فاهم ده، وانت علشان سالك، وانت علشان مخلص، وانت علشان من جواك كويس وبيئتك كويسة وانت شخص قلبك كويس ومن جواك كويس ومش عايز مصلحة من حد، هتمشي ورا التيار ده، هينسيك نفسك، هترجع لنفسك. مش هقولك بقى هتفقد نفسك والحاجات دي، هترجع لنفسك في بونكت، في نقطة معينة من الأيام، تمام؟ بس ممكن الوقت يتأخر، ممكن الوقت يتقدم، بس لازم تبقى عقلك في وسط راسك وتعرف امتى حد بيتلاعب بيك، وامتى حد بيحاول يبهرك، بيحاول يسحرك حرفيا علشان يجين او علشان ياخد مصلحة منك، وامتى هو مش عايز منك اي حاجة. في كلمة كده مثال في الانجليزي اسمه don't meet your heroes، معناه ما تقابلش ابطالك، اللي هو يعني معناه ما تقابلش اي حد انت منبهر بيه او بتحبه او عايز ايه، متخيل صورة معينة في دماغك عن الشخص ده، عايز تصاحبه مثلا، عايز تشتغل معاه، عايز فاهم الفكرة؟ ما تقابلش اي حد انت منبهر بيه. ليه؟ لان الصورة اللي انت شايفها في دماغك دي هتكون عكس الواقع تماما، تمام؟ وده اللي خلاني، وده انا قابلته بقى في الواقع. هحكي القصة دي كمان شوية، بس دي الحته. انا كشخص، انا كايسر ما بقتش انبهر باي حد، ما فيش اي حاجه بقت تبهرني، خصوصا الاشخاص. الناس فيك يا جدعان، اقسم بالله العظيم يا حبيب اخوك، الناس فيك. دلوقتي الشخص يبقى عايز مصلحته بس، وبعد كده يرميك حرفيا ويتلاعب عليك ويتلاعب بيك ويتلاعب بعواطفك ويتلاعب بعقلك ويتخابس ويتلائم وكل ده عشان مصلحته، ولما يخلص هو انت بره عني. انا كنت شغال كده مع شخص، السي او ده دخل عليا ازاي؟ دخل عليا في اول انترفيو قال لي ايسر انا بدرس في بريطانيا، وهي دي بجد يعني، في منحه. ركز بقى معايا في الكلام، انا بدرس في بريطانيا بمنحه، تمام؟ مموله من الحكومه البريطانيه ومش عارف ايه، بدرس بيزنس، منحه وبزنس، تمام؟ وانا دلوقتي بحاول، هو طبعا كان صاحب الشركه يعني اللي انا دخلت اشتغل فيها، وانا دلوقتي بحاول اكبر البيزنس ده وافتح، واكشلي ارجع مصر لان هو كان في بريطانيا في الوقت ده، واكشلي ارجع مصر افتح الشركه بقى على ارض الواقع او الاوفيس في ارض الواقع، واكبر البيزنس في مصر واعمل تكنولوجيا. وانا بقى منبهر يعني. انا حتى في اول الانترفيو ده متسجل، وانا حتى في اول اقول له قول لي كمان، طب انت هتعمل ايه؟ طب ايه اللي في دماغك؟ طب انا اساعدك ازاي؟ والحاجات دي كلها، ومنبهر انبهار بيه، تمام؟ لحد بقى ايه، لحد ما اكتشف ان هي ولا منحه مموله ولا حاجه، هو عادي يعني اهله دافعين الفلوس علشان يدرس بره، تمام؟ ومش بيزنس، بيدرس حاجه تانية، تمام؟ تمام، هندسه. انت متخيل التحوير؟ كل ما كنا ندخل ميتنج مع حد اجنبي، تمام، من بريطانيا، من امريكا، اي حد من الدول دي، كان بيمنشن ان هو بيدرس في بريطانيا، تمام؟ فانا بقول هو فخور بنفسه ويمكن برضو فيها حته سيكولوجيه شويه، علشان يقول لهم انا مصري وبدرس في بريطانيا ومش عارف ايه، فتبقى برضو حاجه، لان الدراسه في بريطانيا برضو دي حاجه كبيره يعني، تمام؟ فانا بقى اللي هو ايه، منبهر معاه بقى ومش عارف ايه، وبجري اقول لهم ده في بريطانيا يا جماعه، ده في انترنشيب ولا انترنشيب ولا سكولرشيب، واصلا ولا في سكولرشيب ولا حاجه، ماشي؟ المهم بقى ايه، بدانا في اواخر ايامي في الشغل معاه يعني، بدانا نشتغل مع مصريين شويه ومع ناس مع ناس في المنطقه، فبدا يدخل برضو يقول لهم نفس البقين، فيقول لهم ايه ده، ايسر جامعه اسكندريه. اللي جامعه اسكندريه يعني مش فاهم، تمام؟ مالها جامعه اسكندريه دي؟ احسن ناس ايه، كليه تجاره، جامعه اسكندريه، انت فاهم؟ علشان كده انا كايسر ما بقتش منبهر باي اشخاص، مفيش اي حاجه بتبهرني. الناس فيك والناس بتكذب، وان هو ساعات بتفكر اللي هو انت ليه يعني، انت ليه تعمل كده، او انت عايز تبهر مين ولحد امتى؟ هو طبعا في ناس بتحاول تبهر ناس معينه علشان حاجه معينه، وبعد كده لما الحاجه دي تخلص خلاص هو مبقاش همه. وهي برضو فيها حته نرجسيه، على حته مش ثقه بالنفس، حته خذلان، لو فاهم، عايز اخذل اللي قدامي واحسسه اني احسن منه طول الوقت وانجح منه طول الوقت علشان اعرف احلبه. فعلشان كده في ساعات مثلا ايه، حد مثلا صاحبي يقول لي ايسر انت مثلا ما تعمل سلسله معينه مثلا على السوشيال ميديا، او ايسر انت مش بتبوست ليه مثلا على انستجرام او على تيك توك، او مثلا انت ما بتعملش ليه حاجه معينه او حاجه معينه وبتعمل حاجه تانية. ساعات ما بيبقاش عندي رد، مش علشان انا عايز اخفي حاجه معينه، عشان انا بصراحه مش من الحته اللي هي بتاعت، او مش من المدرسه بتاعت اللي هو ايه
اخفي الحاجات اللي انت بتعملها وما توريش لحد وما تعرفش حد والحاجات دي كلها. لا عادي يعني، ما بعملش حاجه ما حدش عملها ولا حد مش هيعملها. بس ساعات ما بشاركش حاجات، او ساعات اللي هو اصل انا هبهر مين؟ طالما انا منبهر بنفسي ده كفايه، طالما انت منبهر بنفسك ده كفايه. ما تنبهرش بالناس خالص. تمام، ممكن تنبسط ان شخص ناجح، ممكن تنبسط ان حد عمل حاجه انت نفسك تحققها، بس اوعى تنبهر لدرجه اني ايه ده، انا هفولو الشخص ده او هتابع الشخص ده او هكون شخص شبهه 100% وهعمل كل حاجه وهمشي وراه. لا، انت ممكن تحقق حاجات احسن بكتير وانجح بكتير واقوى بكتير واكبر بكتير من اي حاجه اي شخص تاني حققها، وحصلت قبل كده وهتحصل. البوينت اللي انا عايز اقولها في الاول وفي الاخر، انت مش محتاج تصريح من حد علشان تعمل اللي انت عايزه، ومش محتاج تبهر اي حد باي حاجه انت عايز تحققها او اوريدي حققتها. عايز تشارك شارك، مش عايز تشارك براحتك. بس خليك دايما كده شايف البيئه اللي حواليك عامله ازاي، وخلي بالك من الحراميه اللي موجودين كتير في حياتك، وخلي بالك من الناس اللي بتحاول تكذب عليك، او علشان حتى لو الموضوع مش منطقي بالنسبه لك. وانا كنت لسه بقول لك الموضوع ما كانش منطقي بالنسبه لي، انت ليه تقول لي كده، او انت ليه عايز تبهرني، انت ليه بتعمل كده؟ فاهم عايز اقول لك ايه؟ لا، في ناس بيبقى ليها وجهه نظر معينه في الحاجات اللي هي بتعملها، لان بتبقى كالكوليتد فشخ، اللي هو بيبقى حاسبينها قوي في دماغهم لحاجه معينه والمصلحه معينه ليهم، نرجسيه بقى، ايا كان السبب. تمام، مش لازم تفهمه، ومش شرط ان انت تفكر فيه، ومش لازم تفكر فيه. تمام، اهم حاجه انت تاخد بالك وتحرص وتبقى دماغك في وسط راسك. في حاجه دايما واحد صاحبي كان بيقولها يعني، ولسه بيقولها يعني، يتكلم عن حد يقول لي هو غبي بس مش خبيث مش لئيم، هو مثلا ايه، فهمه على قده بس مش خبيث مش لئيم، هو مثلا ما بيفهمش في الفلوس، ما بيعرفش مثلا يعد، او مثلا ممكن يتلخبط في الفلوس، ممكن حد يضحك عليه، بس مش خبيث ولئيم. وبعدين كنت بقعد اسال نفسي، طب ما هي كل التريتس دي خرا، يعني كل الحاجات اللي انت بتقولها دي يعني لازم ما يبقاش خبيث او لئيم عشان يبقى كويس. وفعلا فعلا انت لما بتتعامل مع الناس، الخبث واللؤم ده لا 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 لا، دي حاجه بتبقى عايز اللي هو، لان انت ساعات ما بتبقاش عارف الشخص انت عايز مني ايه، انت عايز مني ايه وليه. بس لو حد غبي انت عارف انه غبي، لو حد فهمه على قده انت عارف انه فهمه على قده. لكن لو حد خبيث وانت مش عارف له فين، مش عارف تمسكه منين، ولا مش عارف هو عايز منك ايه، تركايه جامده يا معلم. جود لك حرفيا.